السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى إن شاء الله تكونوا مزيانين. إخوان غادي نشوفوا واحد البارتما كتواجد في النواحي ديال الجراري على الشارع كبير. حاولوا تتبعوا بديت نلخص لكم بخير. غندير غير واحد فيديو قصير، من بعد غادي ننزل لكم التصاور ديالها، لأن ما غاديش نصورها من داخل، غادي نحاول نصور لكم غير من برا وفين كتواجد، وغادي نعطيكم التصاور الفينيسيون ديالها من داخل. الإخوان غادي نحاول نصور لكم من برا. حنا وصلنا، هانتوما الإخوان كما قلت لكم الدار بارتما كتواجد الشارع كبير اللي كيربط بين الجراري والحومة الحداد. هذا هو الشارع كبير، هانتوما كتشوفوا الشارع الرئيسي كبير. كاين هنا هاد العمارات هادو تبناو جدادين، عمارات واعرين هنايا، موقع واعر وعمارات واعرين فيهم فينيسيون واعر. كاينه واحد بارتماني في الطبقه الثانيه، لان من تحت كاينين الكراجات. انتم كتشوفوا هنا كاين الكراجات، وهي جات في الطابق الثاني. الطابق الثاني بارتما فيهم وقيله 80 مترو، بارتما كبيره. غادي نحاول ندوز لكم التصاور ديالها. بالنسبه للثمن ديالها 70 مليون مع شويه ديال المفاهمه. راكم عارفين هادو راه بارتمات ماشي عاديين، بارتمات واعرين. هانتوما كتشوفوا هذا الشارع ديال اللي كيمشي دابا. حنا كنمشيو اتجاه ديال الحومه الحداد، ولا بغينا نرجعوا هيدا غنمشيو اتجاه ديال سينما طريق ديك بريمه كذا. هانتوما الاخوان، هانتوما الاخوان الله يجزيكم بخير. حاولوا تتبعوا الفيديو. اللي عنده الغرض يتواصل معايا. كاينه بارتما هنايا هاد العمارات هادو كما قلت لكم، فيها 80 بالمترو، الثمن ديالها 70 مليون مع شويه ديال المفاهمه. بارتما رائعه جدا، واعره. راكم عارفين هادو راه ماشي بارتمات عاديين، راكم هادشي راه في المستوى. هانتوما كتشوفوا غير على الموقع. هذا هو الشارع ديال الجراري الرئيسي، وعندهم باركي. كاين الباركي، كاين المهم هنا جميع المرافق العموميه. كاين مدرسه غير هنايا، كاينه غير تحت الكاميون هنا وحده. ها هي هنا، هذه المدرسه، ها هي حنا كنشوفوا فيها هذه المدرسه. وكاينه عاوتاني وحده هنايا من الفوق غير هنا في الاتجاه هنايا. المهم كاين جميع المرافق. هانتوما كتشوفوا على عمارات هنا واعرين، هادو راه واعرين. صافي الاخوان، شكرا لكم بزاف. كما قلت لكم ما صورتهاش من داخل، نحاول نصورها غير من برا. من بعد اللي عنده الغرض كاين مولاه، كاين الساروت، وغادي يجي نشوفوها من داخل ان شاء الله، ما يكون غير الخير. انا حاولت نصور لكم غير الفكره وصافي. اللي كيشوف راسو عنده خاصو بارتما وكيشوف راسو مسلك له هذا الثمن هذا يتواصل. هادشي اللي كاين الخوت. بارك الله فيكم، شكرا لكم بزاف.